يا الله. يلا اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على الشارع العريض مقام من؟ مقابل كفيل. بطل العالم لو بطل العالم؟ والله بطل العالم. ها؟ عنتر انت. ساعة ب5:04. زين. تقدرين تلحقين تعاي، ما تلحقين شي راجع لك. مشكلتي. منين جاي خاله؟ مين؟ من الدورة. كل الواقفات على الجنطه، الفضل من الله وللبيت. وصلت بكمية مال عمالقة حجي. راويني. هي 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 هي. شنو هذا اللون حجي؟ تعال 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 تعال. هي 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 هي، تعال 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 يمي تعال. تعال دراويك بوي بوي. يما نفلت لي هاي الحجية. ما سويت نفلت والعباس اسود. pink. هذا blue. blue، thank you for من دقاس. ال maroon شنو بالانجليزي؟ شنو تحكي؟ dragon هيك شيء. مو قوي بالانجليزي. تعال تعال. واخر شيء اللي ونختم به الرصاصي. silver. ال silver. عمي ابو جعفر. نعم. هاي القطعة امانه الله والرسول. إيه. اذا مو ضد الكسر مرجوعه. شمر لي اياها. شرط الكلام، اذا مو ضد الكسر مرجوعه عليه. شمرها. واحدة فوق اللخ، واحدة فوق اللخ، واحدة فوق اللخ، واحدة فوق اللخ. اهم شيء الصلاة على محمد وال محمد. وبيش. ليش؟ بس يمي. اسعار. اسعار تنافسية وما تلقيها بالسعر مدى الحياة. والكميات. هاي يا ابو عيش كبرها. تعال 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 علاوي، تعال ابني تعال، خلا خليك جوا، تعال اصعد. طب علاوي، طب طب طب، اقعد بيها، اقعد حدا بيها حديده. تعال، هذا يطب يسوي كبره، اطبها بيها شلون يا عمي؟ مضبوط. وسعرها بس يمي عوفوا لحقي. هاي ب 31. اي. الوراها الوسط ب 25. زين. وهاي ب 20. اي. وانا خادم. والحجم الصغير؟ ب 15000. بلاش. لو سوي بي عرض ب 14000. كيفك؟ ب 14000. والله انت ابو الفقير. يلا ب 14000. هي هاي واحد يبيعها ب 25. اي والله. بس يمي والوان كاملة وطرحات خير من الله وبركة. كميات. مفتوحة واخري. راويهم الكمية؟ واخري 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 واخري. خل اراويهم الكمية. هاي الكميات، هاي هاي مال عمالقة. كمية. هذا جبل جبل جبل، وبعد لي ورا. اي. الفضل منين؟ من الله واهل البيت ودعاء المتابعين مالتي. اكيد. ليش؟ الله رازقنا برزق الحلال، والله. الله رازقنا برزق الحلال حجي. مضبوط حجي. الفضل مبين من الله واهل البيت. ابو جبار. نعم. تقدر تقطع. أقطع لأن شالع قلبي حجي.